منيح يعني. كل مرة بقول يا الله ما عاد البسه، لازم انه اوزع. ذكرى كنت حامل ببيرلا والبسه حتى مثل هذا الفستان. هاد ذكرى كنت حامل ببيرلا والبسه، حتى اللي بيتابعنا على القناة العائلية رح يتذكروا، كنت البسه بالفيديوهات كثير. اصبغ شعري هاللون، بس ما حضف شعري لانه بدي اجربها بسرعة. لا ما بيمشي الحال، ما بيمشي الحال، لازم اضف شعري. okay حطيتها، بس مشكلتها انه مبينة مبينة اني تباروكة. فشو لحتى نخليها ما تبين لازم نعمل شي لهدول الشعرايات اللي جايين على قدام، مثلا ناخدهم هيك ونضبهم، او انا مثلا الحيلة اللي بحب اعملها اللي هي انه بحب احط هيك شي. بتحطوا هيك مثلا شوي بيخفي. انتوا حاولوا تجيبوا الباروكات اللي هون بيكون في غرة، بتكون احسن. شو رايكم؟ شو رايكم بصبغ هاللون؟ والله حلو كثير لذيذ. احلى شي فيه انه طويل. شو رايك بيلا؟ شوفي شعري، ما شفتي لسه. شوفي شوفي شعري. wow حلو؟ كثير حلوة. هي جاية تطلب طلب، ما بقى تشوفني ابدا. ما فستان. قول ماما ما فستان. فستان؟ شو بدك فستان تلبسي؟ انا فستان. طيب روحي نقي وانا اجي ساعدك، نقي اللي بدك اياه. يلا جاي لعندك. يلا شيلها لهالباروكة. هو التحدي بالباروكات انكم تحاولوا تخفوا هذا هون. هلا هي حرام طبيعية، بس ما بعرف، انا بحس لانه بعرق نيتا باروكة فما بقدر اطلع هيك. هاي من بعيد حلو صح؟ هذا بدك اياه؟